إذا بسينك صار يطلع صوت من مناخيره أو تحس نفسه عم يتقطع كأنه مخنوق، الوضع منه طبيعي أبدا. أغلب الحالات اللي شفناها كانت بسبب ميوكس أو بوليب بالمنخار، هيدا بيسكر مجرى التنفس والبسين بيصير يتعب بسرعة. أوقات بيكون بحاجة لتنظيف، وأوقات بنضطر نعمل نازل اندوسكوبي أو ندور لنشيل السبب. هذا الموضوع ما بينترك لأن كل نفس محسوب. إذا بسينك عم يعمل صوت وهو عم يتنفس أو عم يتنفس بس من تمه، جيبه فورا عند الطبيب البيطري. كل ما سرعنا كل ما قدرنا نرجع له النفس الطبيعي.